السلام عليكم. هذا الفيديو درناه باش نوريكم الطريقة كيفاش ديروا la commande ديالكم من عبر الكتالوج. اول حاجة ملاحظة اللي غادي نعطيكم هو انه في الجروبات ديالنا ديال grossistes، دائما ملي كنحطوا التصاور على هذا الشكل هذا كيعني انه هاد الحاجة ولا هاد السلعة هذه دخلت جديد ديال هاد اليوم، ولكن ماشي هي بوحدها اللي كاينه عندنا في المحل، ولكن هي اللي دخلت جديدة في هاد النهار. عاوتاني مثلا موراها مباشرة كنصيفطوا لكم الكتالوج. اش كيعني هادشي؟ انه هاد السلعة الا بغيتو تشوفوا الثمن ديالها راه كاينه في الكتالوج، وكاينه سلعه كاملة اللي كاينه في المحل اللي حاضره disponible حاليا كاينه في الكتالوج. كاين بزاف الناس ما كيعرفوش يديروا la commande ديالهم، سهلة بزاف، كيكفي تضغطوا على هنايا الرابط اللي كنصيفطوا لكم ديال الكتالوج، كيطلعوا لكم كاع السلعة اللي كاينه عندنا في المحل. صافي، هنايا كتحاولوا تعزلوا نتوما شنو بغيتو. ولكن واحد الملاحظة واحدة اخرى، كاينين بعض انواع ديال السلعة اللي الناس ما كيفهموش داك الثمن اللي حنا حاطين. صافي، حنا دائما كنحطوا الثمن ديال البياسه، ولكن كاينين شي حاجات اللي ولا كاينه شي سلعه اللي ما يمكنش انني غنبيع لك داك البياسه بداك الثمن. حاولوا تتبعوا غير المنطق. مثلا عندنا هنايا قلم الرصاص، راه ما يمكنش نبيع لك انا قلم رصاص واحد داير ب 3 دراهم 75. صافي، عندك بالنسبة للناس اللي هما يعني في ال domaine وفي الحرفة راه عارفين، الناس اللي كيكونوا يلاه جدادين ماشي مشكل، اللي ما عرفتوهاش خليو لنا غير message في الخاص راه غادي نجاوبكم. ولكن انا نشرح لكم غير نبذه صغيرة على هذا القلم الرصاص حيت هو اللي جاني في الاسئلة بزاف. بالنسبة للقلم الرصاص راه هذيك الباكيه الصغيرة فيها 12 حبه هي اللي دايرة 3 دراهم 75، وفي الباكيه كاينه 12، يعني 12 ديال 12 وات صغيورين. انت ملي غتبغي تشري مثلا باكية ديال الاقلام غتحسب 3.75 في 12، ولكن في الاصل راه غيجيك 144 قلم ماشي 12 قلم. صافي، تفاهمنا. اللي مازال عنده شي اشكال يخلي لنا message في الخاص في النمرة ديالنا، راه غادي نصيفطو ليه وغنشرحوا ليه كاع التفاصيل. مثلا هنايا مسطرة راه 21 درهم الباكيه، لان حنا كاملين عارفين ان مثلا مسطرة راه عندها واحد الثمن في ال détail ما كتفوتوش. ما يمكنش انا نبيع لك مسطرة وحده بدايره ب 21 درهم، يعني هذيك الباكيه راها ب 21 درهم. ولكن مثلا هنا في التصويره جيت كتبت لكم 9 دراهم ديال هاد الوان الشتاء، هادو 9 دراهم راه لا يعني انهم بجوج بيهم، حنا كنحطو مثلا جوج غير باش نبينوا لكم بلي راه كاين تصاور، كاين ماشي تصاور، كاين زعما اختيار، كاين الالوان، كاين اختلاف في الالوان باش تعرفوا بلي راه ما غاديش تاخذوا غير داك اللون فقط. مثلا هنايا fluorescent 13 درهم، 13 درهم بستة بيهم، يعني ماشي البياسه. المهم انا حاولت انني نشرح لكم، ولكن اللي ما عرفش شي حاجة يتواصل معنا كما قلت لكم في الخاص. هنا دابا بالنسبة لل commande كيفاش كنديروها، كنشوفوا هاد الزائد اللي كيكونوا هنايا مثلا، كنديروا العدد. انا دابا غير غنوريكم، ولكن نتوما كتبقاو ضاغطين حتى توصلوا للعدد اللي نتوما باغيين ديروه في كل حاجة. مثلا كنبقى دايزه هابطة، بغيت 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 بغيت، هنا لتحت كيعطيني voir la demande de commande. الا كنتو نتوما دايرين الواتساب ولا التليفون ديالكم بالعربية راه تكون مكتوبة بالعربية، كنضغط عليها صافي كيوريني هنايا شنو بغيت، شنو كاين، شنو السلعة اللي انا درت فيها، درت ليها commande. بغيت نزيد شي حاجة كنضغط على ajouter كيردني عاوتاني نزيد اللي بغيت. صافي، ملي كنشوف هنا صافي المسائل ديالي هي هذيك ناضيه، كنضغط على envoyer une demande de commande. او لا بالنسبة للناس اللي عندهم بالعربية راه غتكون مكتوبة هنا ارسال ولا شي حاجة عندها علاقة بالارسال. ملي كنضغطوا عليها كدوزنا مباشرة للنمره ديال الكوموندات. هذه هي النمرة ديال الكوموندات اللي كنعطيوها غير للناس اللي كيتواصلوا معنا، يعني حنا في الاعلانات كاينه نمره واحدة فقط، هذه هي النمرة الرسمية. هاد النمرة هذه فقط الناس ال clients اللي كيتقداو من عندنا والناس اللي كيبغيو يدوزو commande هما اللي كنعطيوها ليهم مباشرة. اصلا ملي كدوزو في الكتالوج كيدوزكم نيشان لهذيك النمرة ديال الكوموندات، والسيدة كتكلف انها تقاد لكم la commande ديالكم وتصيفط لكم في الخاص وتصيفط لكم رقم ديال الحساب ديالنا والتفاصيل كاملة. كنتمنى انه يكون واضح. اللي ما عرفش شي حاجه، احنا دائما كنجاوبوا على les messages كاملين، واخا شي مرات كيكون شوية ديال الضغط، حاولوا غير تصبروا علينا، ولكن راه كنجاوبوا الناس كاملين. تقريبا كنحاولوا ان كل نهار نساليو les messages ديالو. وفقكم الله وشكرا بزاف على المتابعه.